بشاعر يعد من رواد هذا الفن الأدبي الزجل، يبرع في ترويض الحرف بكل سهولة. ديوانه الأول بعنوان الراس بحر، الديوان الثاني بعنوان سلطان الحروف. شارك في عدة مهرجانات جهوية ووطنية. نرحب باسمكم جميعا بالشاعر عبد الرحيم لقلع. جاءنا من مدينة المحمدية، نصفق مرة أخرى للشاعر عبد الرحيم لقلع. حضور الكريم وتحية عميقة لجمعية أهل الثقافة والفن على هذا الصمود وعلى هذا النفس الطويل من أجل تثبيت هذا المهرجان الذي أصبح له بعد وطني، فأتمنى لهم جميعا مزيد من التألق والنجاح. النص الأول بعنوان زمان حنا. حنا يا حنا غابت شمس المحنة، اكسات القلوب وسكنتها المحنة، توحشت زمانك الدافي بالوقر والحشمة بالجود والرحمة، توحشت زمانك الضاوي بزورة بالأقدر بمحبة فيضة بحر. آه يا حنا بكات نجالي على أيام راحت ما ولات مرقومة فدات وشام ومن بالي ما تمحات، فغمضت عين وبلا مجال ضاعت قيام بها حلمنا عليها عشنا، هاجت عليها عوافي لهبة حرقت اليابس والأخضر سرقت منا عقيق وجوهر. شوف فين كنا وفين ولينا، اتردمت من تحت القدام الطريق وفي دروب الزحمة تهنا، لا من ياخذ بيديك الساحل نجيديك، كلها مدهي في حاله كلها مدهي في مكانه، يمول ويقول راسي راسي لا خوت لا احباب لا علم طراسي، مراكب احنا في بحور بلا مراسي. يا حنا الحنينة حنيت للطيار في السماء غرادة، المواسم والسروت في المحرق جدادة، وشوفت المواج على نغم البحر الرقاصة، حنيت لزمان الكرم وطلت القمرة في الليل، الطياب الفاخر والقعداء مع الخليل، الكتابة والصهير على ضي القنديل، حنيت المحضرة وقريت القرآن في اللواح، روايات شوخ الحلقة سلوى ومراح وهلا وفجر صوت الخيل والرباح. شوف فين كنا وفين ولينا، الذهب اللامع عاد نحاس وعيشتنا صفحة نحاس في نحاس. آه يا حنا ضاقت فينا الدنيا وبيها ضقنا، وضاقت رحمة الوقت والمكان بعد ما حملت عواصف وويدان، ساقط عراسي وغيب لا غير سبقا راس جر، ونبتت في مكانها حيطان فوق حيطان من الحديد والحجر، جحور هي قول قبور لا فين تمرح لا فين تطور، الساكنها مدفون والخارجها مشطون، كلها مسكت بابه كلها مكمت في عتابه، العلامة تصبح العلامة تمسي، تغربنا في ديار الوطان وتفردنا بين الهل والعشران. شوف فين كنا وفين ولينا، زمان الهم قتلوه فروضة منسية. يا حنا دفنوه دفنوه دفنوه.